بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله الكامل التام الشامل العام، وصلواته الدائمة وبركاته القائمة التامة على حجة الله ووليه في آزه وبلاده، وخليفته على خلقه وعباده، وسلالة النبوة وبقية العترة والصفوة صاحب الزمان ومزهر الإيمان وملقن أحكام القرآن ومتاهر الأرض وناشر العدل في الطول والعرض، والحجة القائم المهدي الإمام المنتظر المرزي وابن الأئمة الطاهرين الوصي ابن الأوصياء المرزيين الهادي المعصوم ابن الأئمة الهداة المعصومين. السلام عليك يا معز المؤمنين المستضعفين. السلام عليك يا مذل الكافرين المتكبرين الظالمين. السلام عليك يا مولاي يا صاحب الزمان. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ابن الأئمة الحجج المعصومين والإمام على الخلق أجمعين. السلام عليك يا مولاي سلام مخلص لك في الولاية. أشهد أنك الإمام المهدي قولا وفعلا، وأنت الذي تملأ الأرض قسطا وعدلا بعدما ملئت ظلما وجورا، فعجل الله فرجك وسهل مخرجك وقرب زمانك وكثر أنصارك وأعوانك وأنجز لك ما وعدك، فهو أصدق القائلين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. يا مولاي يا صاحب الزمان يا ابن رسول الله حاجتي
فاشفع لي في نجاحها، فقد توجهت إليك بحاجتي لعلمي أن لك عند الله شفاعة مقبولة ومقاما محمودا. فبحق من اختصكم بأمره وارتزاكم لسره وبالشأن الذي لكم عند الله بينكم وبينه، سل الله تعالى في ندح طلبتي وإجابة دعوتي وكشف كربتي. اللهم صل على محمد وآل محمد